الله تكونوا كامل بخير. Alors اليوم نتلاقاو dans une nouvelle vidéo، حنهضر لكم فيها على هذا le balai اللي سقسيتوني بزاف بزاف عليه. قلتوا لي كيفاش تستعمليه، كيفاش تنقية، كيفاش تعمري ال réservoir، enfin beaucoup de questions، منين شريتيه، شحال يدير et cetera. راح اليوم ان شاء الله باذن الله نجاوبكم على كاع الاسئلة ديالكم. Donc في الاول حنوريكم كيفاش نقية مور chaque utilisation، كيفاش نغسلو ونقيه واش نستعمل، ومن بعد نوريكم كيفاش نحو le réservoir وكيفاش نعمروه، ومن بعد نوري لكم كيفاش نستعملوه. Donc كيفاش نقو به، est-ce que ينقي ال carrelage خير من la dalle de sol ولا لا لا et cetera. Bien sûr منين شريتو وشحال شريتو، حنجاوبكم على كامل هاد الاسئلة. ابقاو معايا حتى الاخير، ولا عجبتكم la vidéo faut pas hésiter à vous abonner et à laisser un petit like. Alors راح نوريكم دوكا كيفاش nettoyer le balai ديالي. الحاجة الاولى نحط له شوية ماء سخون، voilà نشمخو بماء سخون، نديرو داخل la baignoire directement parce que même هو لازم faut le nettoyer lui-même، يعني même ال plastique. Voilà، ومن بعد نحط له l'eau de javel من فوق ونستعمل انا عندي هذا le shampoing تاعي كان خسر لي ف تبيريما، زدت له شوية ما وليت نستعملو pour tout franchement، même les pinceaux تاوعي، parce que على le shampoing il adoucit، donc ما تخافوش. هذه pour la partie plastique غنشلو نشلو مليح بالطبع et c'est bon. من بعد je récupère الشاف ديالي. Alors من بعد ندور من الشاف ديالي la même chose، ندير له الماء bien sûr. هاد l'opération نديروها في la baignoire قبل ما تنقوا la baignoire ديالكم، parce que انايا le vendredi نواسي la baignoire تاعي نقيها complètement. Donc ما قبل ما نقيها نقي النشاف تاعي حاشاكم، و généralement النشاف نواسيه après chaque utilisation هكا باش la prochaine fois نلقاه نقي. Donc نحط كيف كيف l'eau de javel وال shampoing، ونبدا نحط الشامبوان باش هكا les poils تاع النشاف تاعي يبقاو propres. النشاف تاعي يخرج يشعل كيما راكم تشوفوا vraiment. Bien sûr ولا كان فيه des poils نحوهم à l'avance ما تغسلوه. من بعد ندور la baignoire تاعي bien sûr نقيها. Alors باش نحو le réservoir هدايا c'est simple. عندكم لهنايا واحد العفسة هكذا اسمها ماما، هكذا تنحوها تدوروها ومن بعد تطلعوا le réservoir ديالكم للفوق يتنحى. Donc هكذايا نشدو نجبد للفوق voilà ونحي mon réservoir. Voilà استنى ماما، استنى ادريس. ادريس راح يبدل معايا la vidéo. Alors نحكم ال réservoir هذاك ندير فيه ما سخون، voilà je préfère ندير ما سخون، ومن بعد ندير معاه هذا lave-sol تاع امير. ديروا lave-sol اللي عندكم bien sûr اللي تحبوه et cetera. هذا le blanc انايا c'est mon préféré، نحب كانيت le rose mais le blanc بزاف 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 هايل، ils sont trop bons. Donc ندير une petite quantité، voilà حسب الماء اللي درتوه. انا كيما شفتوا درت نص قرعه، نص تاع ال réservoir هذاك، ونزيد نحط معاه الخل الابيض باش نعقم les sols ديالي. Je préfère ندير الخل que l'eau javel، voilà على جال ادريس parce que l'eau javel c'est quand même produit chimique. ومن بعد نغلق le réservoir ديالي كيما راكم تشوفوا، voilà. ومن بعد نروح هكذايا نبلاصيه داخل le balai ديالي. Alors ومن بعد نحكم ال réservoir ديالي، donc كيما قلت لكم نحطو لهنا في بلاصتو، voilà ندخلو مليح. من بعد ندور هذاك le truc هذاك اللي يشد le réservoir هذايا، voilà ندورو ندخلو لداخل، voilà et c'est bon. دوكا le réservoir ديالي راهو bien bloqué لداخل. Il suffit juste باش نبلاصي نشف تاعي حاجاكم. Donc نحطوه هكذا في القاعة كيما راكم تشوفوا. ما نجي je place le balai تاعي فوقو، voilà et c'est bon. هكا نقدر نسيق. Alors هنا في ال manche عندي هاد ال truc هذا نعبزو باش نخرج الماء من تحت. نقولك تشوفوا كيفاش نعبز يخرج الماء ونجوز بالنشاف ديالي، voilà les endroits كامل حبيت. Voilà نقدر نجوز d'abord هكذايا ومن بعد نقصح ب frottoir ونعاود نعصر bien هذا النشاف ونزيد نجوز encore une fois باش تخرج لي تبرق bien comme il faut. Alors que ce soit فوق la dalle de sol ولا فوق le carrelage القاعة تخرج تبرق، voilà parce qu'il faut pas oublier بلي النشاف هذايا c'est la microfibre، donc vraiment ينشف très bien، يحك très bien ويخرج القاعة تشعل. Voilà bien sûr كي تحبوا ديروا le grand ménage de préférence quand même تستعملوا نشاف و frottoir et tout باش تحكوا مليح القاعة ديالكم. Mais sinon pour tous les jours franchement هذا النشاف هذا le frottoir هذايا يعني le balai serpillière il rend vraiment service، surtout اللي لازم تسيق كل يوم ولا اللي عندها دراري et cetera، il est vraiment top. Donc انا je vous le conseille. او نعاود نفكركم برك بلي انا شريتو 200,000 ça fait quelque temps، دوكا راهم نقصوا لقيتهم يديروا 160,000، راهم disponibles في ارديس، disponibles في Printemps، disponibles partout هنايا Alger، même عند الحوانت اللي يبيعوا هاد الدوزان تاع بلاستيك et cetera. Donc تقدروا تشروه facilement. Alors نقول لكم j'espère تكون عجبتكم هاد l'idée، ولا عجبتكم laissez-moi un like هكا باش نعرف بلي ça vous a plu، ونعاود ندير لكم d'autres vidéos dans ce genre. هاد la vidéo نتوما كنتو nombreux طلبتوها مني، à chaque fois تشوفوا le balai serpillière ديالي في les vidéos ديالي تقولوا لي هضرين عليه وين شريتيه et cetera. Donc j'espère نكون répondit على كامل les questions ديالكم ونكون فتكم بهاد la vidéo. Donc نقول لكم تهلاو في روحتكم وفي الناس اللي تحبوهم، et à bientôt ان شاء الله.